السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أخوتي من جديد. لازلنا نتحدث من خلال الموسوعة الطبية ومن خلال الدروس التثقيفية. سنتحدث في هذا الفيديو عن أعراض فقر الدم بسبب نقص الحديد اللي هو Iron Deficiency. أنيميا نقص الحديد الأيرون ديفيشنسي أنيميا هو نوع شائع من فقر الدم الأنيميا. يحدث هذا النوع عندما يفتقر الجسم إلى ما يكفي من عنصر الحديد. عادة لا يشعر بأعراض إن كان النقص خفيف أو معتدل، أما إذا كان النقص شديد فإنه يشعر بأعراض واضحة. يمكن أن يتم علاج هذا النقص في الحديد بتناول مكملات الحديد الغذائية، وأيضا تغيير العادات الغذائية. الفحوصات الروتينية مهمة للوقاية من هذا النقص اللي هو فقر الدم بسبب نقص الحديد الأيرون ديفيشنسي. الأيرون ديفيشنسي حالة يفتقر فيها الدم إلى ما يكفي من خلايا الدم الحمراء التي تنقل الأكسجين إلى أنسجة الجسم. عندما يفتقر الجسم إلى كمية كافية من الحديد فإنه لا يقدر أن ينتج ما يكفي من خلايا الدم الحمراء التي تنقل الأكسجين. ذلك يسبب في حدوث فقر الدم الأنيميا. للعلم يمكن أن يكون انخفاض كمية الحديد بالجسم لأسباب أخرى مثل فقدان الدم، وذلك بسبب نزول دم بكميات كبيرة في أثناء الدورة الشهرية بشكل مستمر، أو بسبب فقدان الدم من الجهاز الهضمي بواسطة نزيف ينتج بسبب تقرحات الجهاز الهضمي، أو الاستخدام المستمر لبعض الأدوية مثل الأسبرين والأيبروفين بعد إجراء العمليات الجراحية. كذلك التبرع المستمر وغير المنتظم بالدم، أيضا تناول كميات حديد أقل من احتياج الجسم اليومي. يحدث ذلك عند اتباع عادات غذائية خاطئة مثل اتباع حمية غذائية نباتية، لأن الحديد يوجد بنسبة كبيرة في اللحوم والأسماك. للعلم أن كمية الحديد التي يحتاجها الجسم تعتمد على العمر والحالة مثل الحمل والرضاعة. وجود مشكلة امتصاص الحديد في الجسم. قد يحدث فقر الدم الناجم عن نقص الحديد على الرغم من تناول كمية الحديد الموصي بها طبيا، فقد يعجز الجسم عن امتصاص الحديد بسبب بعض مشكلات الأمعاء والهضم مثل مرض السيلياك والتهابات القولون المزمنة وعدوى بكتيرية مثل هيليكوباكتر بايلوري بايلوري، جرثومة المعدة بما يعرف جرثومة المعدة. بعض الأمراض تسبب فقر الدم نقص الحديد الأيرون ديفيشنسي مثل أمراض الكلى في مراحلها المتقدمة. نأتي إلى أبرز أهم أعراض أنيميا نقص الحديد الأيرون ديفيشنسي. الأعراض تتضمن التالي: الإرهاق الشديد، الضعف، شحوب الجلد، ألم في الصدر، تسارع ضربات القلب، ضيق التنفس، الصداع أو الدوار أو الدوخة، برودة اليدين والقدمين، التهاب أو ألم في اللسان، هشاشة الأظافر، ضعف الشهية وخصوصا في الرضع والأطفال الذين لديهم فقر الدم الناتج عن نقص الحديد. نأتي إلى مضاعفات أنيميا نقص الحديد Iron Deficiency. زيادة فرص حدوث عدوى متكررة، مشاكل بالقلب لأن القلب يبذل مجهود مضاعف لضخ الدم إلى خلايا الجسم، ذلك لتعويض نقص الأكسجين في الدم، ويمكن أن يؤدي ذلك إلى تضخم وفشل القلب أو عدم انتظام النبضات. في حالة المرأة الحامل قد يؤدي إلى ولادة مبكرة أو ولادة طفل ناقص الوزن. نأتي إلى تشخيص أنيميا نقص الحديد. يتم بوساطة الطبيب عن طريق إجراء الفحص الكلينيكي
واختبارات الدم وغيرها من الفحوصات التشخيصية لتحديد السبب. علاج أنيميا نقص الحديد. ما هو العلاج؟ يتحدد العلاج طبقا لسبب فقر الدم بسبب نقص الحديد وشدته، وقد ينطوي علاج هذا النوع من فقر الدم على تناول مكملات الحديد الغذائية وتغيير العادات الغذائية أو الجراحة في بعض الحالات. فإذا كان السبب هو فقد الدم لسبب غير الحيض فلا بد من تحديد مصدر النزيف وإيقافه، وقد يلزم إجراء جراحة. مكملات الحديد توصف هذه المكملات في حالة نقص تناول الحديد بما يواكب احتياج الجسم، ولكن لا بد من تغيير العادات الغذائية، مثل التقليل من شرب الشاي لأنه يعيق امتصاص الحديد، كما يجب زيادة كمية فيتامين سي مع تناول الحديد لأنه يساعد على امتصاصه. الوقاية الأولية للفتيات والنساء في سن الإنجاب. لا تحتاج معظم الفتيات والنساء اللائي في سن الإنجاب إلى تناول مكملات الحديد، ولكن لا بد لهن من تناول الأطعمة الغنية بالحديد مثل اللحوم والأسماك، وكذلك الفواكه مثل الرمان والخضروات مثل الصبانخ والبنجر، وأيضا الأطعمة التي تعزز امتصاص الحديد وتحتوي على فيتامين سي مثل الليمون والبرتقال. عند اتباع حمية غذائية قليلة الحديد تصبح المرأة معرضة لخطر الإصابة، لذا لا بد من زيادة تناول الحديد. توصيات وقائية أخرى: إجراء الفحوصات الصحية الروتينية كل 5 إلى 10 سنوات لجميع النساء بدءا من سن المراهقة للكشف عن وجود فقر الدم بسبب نقص الحديد، وأيضا الفحص السنوي لفقر الدم عند النساء اللواتي لديهن عوامل خطر لنقص الحديد مثل اللائي يعانين نزول دم بكميات كبيرة في أثناء الدورة الشهرية، أو غيرها من مشكلات فقدان الدم، أو اللواتي يعانين من انخفاض امتصاص الحديد أو التشخيص السابق لفقر الدم بسبب نقص الحديد. أتمنى أن تكون هذه المعلومات نالت إعجابكم وقد استفدتم منها. لكم تحياتي، ولنا لقاء قريب إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.